في انتظار السيف. وردة في عروة السرة، وردة في عروة السرة، ماذا تلدين الآن؟ طفلا أم جريمة؟ أم تنوحين على بوابة القدس القديمة؟ عادت الخيل من المشرق، عاد الحسن الأعصم والموت المغير بالرداء الأرجواني وبالوجه اللصوصي وبالسيف الأجير. فانظري تمثاله الواقف في الميدان، انظري تمثاله الواقف في الميدان يهتز مع الريح. انظري من فرجة الشباك أيدي صبية مقطوعة مرفوعة فوق السنان، مردفا زوجته الحبلى على ظهر الحصان. انظري خيط الدم القاني على الأرض، هنا مرة، هنا، فانفقأت تحت خطى الجند عيون الماء، واستلقت على التربة قامات السنابل. ثم ها نحن جياع الأرض، جياع الأرض نصطف لكي يلقي لنا عهد الأمان. ينقش السكة باسم الملك الغالب، يلقي خطبة الجمعة باسم الملك الغالب، يرقى منبر المسجد بالسيف الذي يبقر أحشاء الحوامل. تلدين الآن من يحبو فلا تسنده الأيدي، ومن يمشي فلا يرفع عينيه إلى الناس، ومن يخطفه النخاس قد يصبح مملوكا يلوطون به في القصر، يلقون به في ساحة الحرب لقاء النصر. هذا قدر المهزوم، لا أرض ولا مال ولا بيت يرد الباب فيه دون أن يطلقه جاب، وجندي رأى زوجته الحسناء في البيت المقابل. انظري، انظري أمتك الأولى العظيمة أصبحت شرذمة من جثث القتلى، أصبحت شرذمة من جثث القتلى، وشحاذين يستجدون عطف السيف. والمال، المال الذي ينثره الغازي فيهوي ما تبقى من رجال وأرومة. انظري لا تفزعي من جرعة الخزي، انظري حتى تقيئي ما بأحشائك من دفء الأمومة. تقفر الأسواق يومين وتعتاد على النقد الجديد، تشتكي الأضلاع يومين وتعتاد على الصوت الجديد، يسكت المذياع يومين ويعتاد على الصوت الجديد. وأنا منتظر جنب فراشك، جالس أرقب في حمى ارتعاشك صرخة الطفل، صرخة الطفل الذي يفتح عينيه على مرأى الجنون.